وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكمل معكم كيفاش غادي نحبسوا الزيادة ونمشيو نيشان. هاد المقطع البنات راني كنت سبق لي وحطيته في القناة، حطيته في لون واحد، هنايا بجوج الالوان، وراني ما حطيتش الجزء الاول ديال لون واحد، لكن نفس الطريقة. عوض ما نخدموا بجوج الوان نخدموا بواحد اللون. الا بغينا نخدموا بجوج الالوان هذه هي الطريقة، بغينا نخدموا بلون واحد يعني الطريقة كتبقى هي هذه. نوريكم كيفاش غادي تحبسوا الزيادة وغادي تخدموا اللي بغيتو، سواء بجوج ديال الالوان او لون واحد. الان بعد ما وصلت القياس ديال V اللي انا بغيت، يعني القياس ديال العرض ديال الطوق اللي انا بغيت، راني نفس العدد اللي كنخليه هنا، العدد اللي كنخليه في غادي نستمر دابا ونحبس الزيادة وغادي نمشي نيشان. لاحظوا البنات كيفاش كتجي هاد الخدمة هادي، فهاد الجهة كيفاش كتجي والجهة الاخرى كيفاش كتجي. كيجي فيها الخيط مدفون ما كيبانش نهائيا، لا من هنايا ولا من الجهة الاخرى. هذه هي الخدمة وهذه هي الطريقة الصحيحة لهاد الخدمة البنات، باش تجيكم فينيه من يعني في الجهة الاخرى، ما يجيش يعني الخيط خارج تنبغيوه نجبدو ويجي داكشي معيب وتجينا الخدمة ماشي هي هذيك. المهم البنات الان غادي نحبس معكم الزيادة وغادي نمشيو على طول الطوق بنفس الطريقة. بعد ما خدمت هنايا هذا اللون، هذا اللون ديال الارضي ديالي، ورجعت خدمت اللون الثاني، غادي نحبس الزيادة اللي هي جوج ديال غرز الحشو عفوا من هاد الجهة وجوج من هاد الجهة. الان غادي نبدا نخدم وغادي نبقى نخدم غير وحده من هاد الجهة ووحده من هاد الجهة، لكن حذاري البنات تخدموا وتخليو هذيك ديال الجنب ما تخدموش فيها. الا ما خدمتوش فيها غتجيكم الخدمة وانتم كتجيو شوية كتجمع الخدمة، بحال كتجمع لكم الخدمة غادي تجيكم معيبة. دائما ديك الغرزه الاولى احتفظوا عليها وديما ردوا ليها البال، لا من هاد الجهة لا من الجهة الاخرى، خدموها دائما وخدموها غير على مرة واحدة، يعني ماشي على جوج ديال المرات. اعتذر على هاد التصويره البنات، راني ما رديتش البال، على بالي راني كنصور ساعة راني جنبت الكاميرا للجهة الاخرى حتى جيت نمونطي عاد بان ليا هادشي. المهم راني صلحت الخطا، يعني في اللحظة اللي محتاجه انني نصحو. المهم هذا غادي نرتفع بالسلسلة، وهذا الخيط هذا البنات راني غادي نجبدو عندي كيف العادة، غنشدو بهذه الطريقة البنات، شدوا عندكم وخدموا عليه باش يجيكم الخدمة مفينيه وتجي مقاده. ارتفعت بالسلسلة، غادي نمشي لاول غرزه هذه البنات، اول غرزه خدموا فيها وما تنساوهاش، ديك الغرزه اللي كنا نخدموا فيها جوج دابا نوليو نخدموا فيها غير واحد. الا خدمنا وما نقزناهاش غتجينا الخدمة ديالنا مقاده على طول الطوق. نتوما خليتو غير غرزه واحدة غادي تبقى تجمع لكم هذا الوسط وغادي تضطروا انكم تسربوا، وباش تسربوا هاد الخدمة ديال جوج ديال الالوان يعني راه شوية صعيبة، ماشي بحال ديال لون واحد. بهاد الطريقة البنات دائما الخيط اللي ما كتخدموش به شدوه عندكم وتبقاو تخدموا عليه، سواء كان الارضي او اللون الثانوي اللي دخلتو في الخدمة ديالكم. وغادي نبقى نخدم الان غير سلسلة فوق كل سلسلة، فوق غرزه اخرى عفوا ماشي سلسلة، غنبقى مستمرة فوق كل سلسلة، فوق كل غرزه حشو غرزه حشو اخرى حتى نكمل هذا الدور هذا. يعني ما غاديش نبقى ندير دوك جوج ديال الاعمدة، جوج ديال السلاسل، جوج ديال غرز الحشو، غير وحده. كندفن معايا الخيط اللي انا ما خداماش به، كنخدم كيف ما بغيت، يعني كنتفنن في هذه الخدمة كيف ما بغيتو، لكن نكون حريصة على الخيط ديالي انني ندفنو بواحد الدقة باش ما تجينيش الخدمة معيبة، يعني يكون كي هاد الوجه كي الوجه الاخر. دائما راني حريصة على الخيط ديالي باش ما يخرجش ليا، نخدم وانا كنشوف دائما، عينكم ميزانكم، دائما تبقاو تخدموا وبقاو تشوفوا اشنو كديروا في خدمتكم. الان غادي نرجع نخدم نفس الطريقة اللي انا خدمت في الدور الاخر، غير كنقص منه شي غرز شوية باش تبقى تجيني الخدمة واحد الخيط شوية يكون طويل، واحد السطر عفوا. يجيني شوية طويل، وواحد السطر يجي ناقص عليه شوية. وانتم لكم الاختيار، تقدروا تخدموا حتى 3 سطور 4 وانتم ماشي مفاوت مع شي في الغرز، وكيعطيو واحد الديكور زوين وغزال صراحة في اللبس. واخا شوية هاد غرزه حشو ما كطلعش دغيا، يعني كتخدمي وتعاودي وتعاودي شحال من سطر عاد كتلقاي يلاه زدتي 1 سنتيم شوية، حيت هي الخدمة ديالها شوية ما يعني الضربات ديالها شوية مقاربين، ما كتجيش شوية طالعه في الخدمة، لكن كتجي انيقه، وخصوصا الا خدمتو هاد 4 ديال الشعرات ما كطلعش نيت دغيا. يعني هنايا كنت كنزيد غير 2 ديال الغرز، كنت كنزيد 2 ديال الغرز حتى وصلت القياس ديال ال V اللي انا بغيت، ونفس الغرز اللي انا خليت من هاد الجهة هما اللي كنخليهم من الجهة الاخرى. الان ايضا غادي ندير نفس الغرز اللي خليت من هاد الجهة هما نخليهم من الجهة الاخرى، لكن غادي نشيط واحد شوية وغادي ندخل، غادي نجر دابا الخيط ديالي الاخر، هاد الغزان هذا غادي نجرو معايا، لكن يجي عدد الغرز ديالو يجيو ناقصين على السطر اللي كان قبل منه. لاحظوا البنات غادي نقصهم شي شوية وغادي نحسب. هنايا انا درت 18 غرزه، غادي نخلي 18 غرزه في الجهة الاخرى، وداك الشيء الاخر غادي نخدمو بهذا اللون الثانوي اللي انا دخلت، وغنمشي بنفس الطريقة دائما. ملي نجي نخدم غادي نحسب 18 ونخدم الما باقي بهذا اللون هذا، وحتى تبقى لي 18 ونكمل بها باللون الازرق، لهذا الزرق الغامق هذا، لهذا ال bleu roi هذا، ازرق الملكي كما كنقولوا. يعني غير الحساب ضروري من الحساب البنات، الا ما حسبتوش شي ما درتوه. هنايا خليت 18 غرزه، غادي نرجع دابا وغادي نخدم باللون الاخر، غنجرو معايا. الان غنولي نبدا ندفن الخيط الاخر، يعني دابا راني محتاجه انني نخدم باللون الثانوي، غنجرو معايا وانا كندفن اللون الارضي، كنخدم عليه باش ما يبانش ليا نهائيا في الخدمة. وانتم كيف شفتوا في اول فيديو انا وريتكم الخدمة كي جات من برا وكي جات من الداخل، يعني جات مقاده ومفينيه، ما كيبانش فيها داك الخيط نهائيا. نتمنى ان الشرح يكون واضح وان هذا الفيديو جا في وقته. يعني غادي نخدم حتى تبقى لي 18 غرزه اللي انا خدمت هنايا باللون الازرق الملكي، باش تجيني الخدمة مقاده على نفس الغرز، يعني ما يجيونيش الغرز وحده فيها مثلا 18، وحده فيها 16، وحده. دائما محافظة على نفس عدد الغرز. هنايا ما كنحسبش معكم البنات، ولكن في الفيديو في اصلا يعني في الفيديو قبل ما نمونطي راني كنت نحسب ضروري. هنايا في المونتاج ما كنحسبش معكم، ولكن في الاصل ديال الفيديو راني حسبت ضروري. المهم البنات غادي نكمل تتبقى لي 18 غرزه، وغادي نخدمها بنفس اللون وغنرجع معكم ضروري باش ما يجيش الفيديو طويل. لاحظوا البنات بعد ما كملت هاد الغرز هادو نفسهم غادي نخليهم في الجهة الاخرى، هنايا 18 والجهة الاخرى نخلي فيها 18. وما تديوش البنات على العدد اللي انا قلت، نتوما على حسب ال V ديالكم، يعني العرض ديال الطوق ديالكم كيفاش بغيتوه يكون، واش بغيتوه عريض واش بغيتوه صغر من داكشي، يعني لكم الاختيار. ما كنبغيش نحسب معاكم باش نتوما ما تديوش على الحساب ديالي. انا هاد الطوق البنات العرض ديالو درت فيه 49 غرزه، نتوما تقدروا ديروا قل. بالنسبة للاخوات اللي ما كيبغيش العرض في الطوق يديروا اقل. انا هنايا عندي 49 غرزه، في كل دور كنزيدو جوج ديال الغرزات، داكشي باش كيجينا العدد فردي. الا جاكم العدد زوجي عرفوا بلي راكم عندكم شي خطا، حاولوا انكم ما تنقزوا حتى شي غرزه. لاحظوا البنات الان كنخدم بهذا الازرق الملكي وراني كندفن في الخيط الاخر، يعني غير تعرفوا كيفاش تدفنوا الخيط راه غادي تفنوا في هاد الزواقه كيف ما بغيتو بهذا الشكل، بغيتو باشكال اخرى، راها ساهله ما فيهاش كاع شي حاجة اللي تجيكم صعيبة. الا البنات ضروري ما خاصكم تحسبوا، كايناش شي حاجة بلا حساب. غادي نستمر بنفس الطريقة حتى نكمل نفس الغرز اللي عندي هنايا، نعاودهم في هذه الجهة هذه، ودائما في هذه الجهة دابا غادي نديرو غير واحد الغرزه، حيت ما خصناش نديرو زوج. علاش؟ لاننا حبسنا الزيادة ديالنا، وصلنا للطوق يعني العرض ديال الطوق اللي حنا بغينا، ما بقيناش محتاجين الزيادة. لذلك غادي نديرو غير غرزه واحدة فقط، ما غاديش نديرو جوج، يعني غرزه واحدة كنيشان في هذا الطوق ديالنا. دائما الحاجة اللي درنا في الجهة اليمنى كنديروها في الجهة اليسرى باش يجيونا الجهات متقادين، ما يجيش التفاوت وما يجيش décalage في الخدمة. لاحظوا البنات هنايا واحد، وفي الجهة الاخرى راه نديرو واحد. نرتفع بسلسلة وغادي نجر معايا اللون الثاني ديالي، غادي نجيبو هنايا معايا وغادي نشدو بصبعي. اللون اللي انا ما بغيتش نخدم به دائما كنشدو بصبعي. الان في هذا الدور البنات غادي نخدم بالازرق الملكي، بهذا اللغوه هذا هو باش غادي نخدم. علاش البنات؟ باش راني سبق لي وحطيتها في الجزء الاول، باش الوجه ديال الخدمة يبقى لينا دائما هو الوجه، ما تجيناش مرة الوجه، حيت حنايا مزوقين هاد الخدمة خدامين بها بجوج الالوان، يعني خصو يكون الوجه ويكون الخلف ديال الخدمة. داكشي علاش كنديروا هاد السطر هذا بهاد اللون واحد، باش يبقى دائما الوجه ديال الخدمة هو الوجه ديالها. كاينين بعض الخدمات اللي كنبقاو غاديين جايين ماشي مشكل، مثلا بحال الكوزه بحال البكايه كنخدموها دوك الاعمدة، مرة يجيونا على وجههم مرة على ظهرهم وبقاو غاديين، كتجي ما معيباش وما بايناش. اما بالنسبة لهاد الخدمة هذه الا كنخدموا يعني بهاد اللون الثاني في هذا الدور الاخر، غادي تجينا الخدمة شي على وجهها شي على ظهرها، يعني غتجي معيبة ما تجيش هي هذيك. وإلا بغيتو ما فهمتوش شنو كنقول لكم تقدروا تجربوا غير واحد شوية، ديروا هذا اللون هذا وتعاودوا ديروه مرة اخرى، راه غادي يجيكم غادي يبان لكم داكشي اللي قلت لكم. المهم البنات هنايا خليت 18 غرزه في ديك الدور هذاك باش نخدم هاد اللون اللي انا دخلت. دابا باش نرجع الخدمة لذاك المستقيم اللي قبل، هنايا كنبقى ناوب غير ما بين هاد السطر وهذا، غادي نردو لبلاصتو. هنايا خليت 10 ديال الغرز من هنايا وخليت 10 لهيه، ودابا غادي نعاود نخلي 10 هنايا وغادي نخلي 10 لهيه. يعني هاد السطر هذا الطويل مفاوت مع السطر اللي قبل منه غير ب8 ديال الغرز. غنولي نخدم بنفس الطريقة، غادي نخدم غير بهاد الطريقة بعد ما كملت هاد الدور هذا. غادي نخلي 10 هنايا وغادي نخلي 10 هنايا كما خدمت بالجهة الاخرى. يعني كيكون عندي هنايا تناوب غير ما بين هاد السطر والسطر الاخر، غير هادو هنايا كنخلي 10 وفي السطر الاخر كنخلي 18. بقاو حريصات على هاد العدد هذا البنات وردوا ليه البال، وماشي بالضرورة 18 10 اللي قلت لكم، على حسب الطوق ديالكم نتوما وشنو خليتو. داكشي اللي خليتو دائما تبقاو غاديين عليه، يعني نفس العدد ديال الغرز بقاو محافظين عليه. الان غادي نخدم 10 ديال الغرز كما كنخدم من الاول، راني كنخلي 10 ديال الغرز وكنبقى غادا. الان غادي نخلي 10 وغادي ناخذ اللون الاخر، وانتوما البنات على حسب العدد اللي مشيتو به من الاول، واش 10 واش 8 واش اكثر واش اقل، نتوما لكم الاختيار، كل وحده تخدم. داكشي علاش البنات انا كنتفادى انني نحسب معاكم باش ما تبقاوش غاديين على نفس الحساب ديالي، حيت انا كنعرض الطوق اللي كيديروه غير قصير. انا هنايا راني كنبقاو نخدم الطوق تكون فيه حتى 9 سنتيم. غادي ناوب ما بين هاد السطوره وكل سطر غادي نردو لبلاصتو، هذا خصو نردو لبلاصتو، في الدور الاخر خص الاخر نردو لبلاصتو. يعني هنايا تنخلي 18 في الدور اللي غادي نحتاج فيها 12 نخلي 18، الدور اللي نحتاج فيها انني نخلي 10 راه غادي نخلي 10، وغنبقى غاده في نفس يعني بنفس الطريقة. حتى نكمل الطوق ديالي ان شاء الله، وندوزو للفتحه ديال تكون هي النهاية ديال هذا الموديل هذا. نتمنى ان هذا الموديل هذا ينال الاعجاب ديالكم وتطبقوه، راه سهلة البنات، غير شوية هاد الخدمة شوية متعبة ومرهقه حيت فيها جوج الالوان، شوية هكا تدفني هذا وتجبدي هذا، كتبغي يعني التركيز نوعا ما، يعني يكون بنادم مركز معاها ويكون خدام وبالو ما حتى شي حاجة اخرى، يعني باش تردي ليها البال مزيان وما تغلطيش. ودائما الخط اللي غادي تمشي فيه نيشان تمشي فيه نيشان، غتخدمي بلون واحد تخدمي بلون واحد، تفنيهم وتبقاي غاده في الحساب ويكون داكشي هو هذاك. هنايا كناوب غير ما بين هاد جوج سطوره، وكنبقى حريصة على عدد ديال الغرز اللي عندي في هاد الجهة، يبقى عندي هو عدد الغرز اللي في الجهة الاخرى. لاحظوا البنات هذه هي الخدمة ديالنا كيفاش كتجي. دائما هذا كناوب ما بين هذا وهذا اللي فوق منه، يعني هاد الغرز اللي عندي في هاد الجهة نخليهم في الجهة الاخرى، وكنستمر بنفس الطوق ديالي. ونرجع معكم ان شاء الله في فتحه ديال العنق. فرجه ممتعة، الى فيديو اخر بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.